المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين قل يا أيها الكافرون ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد إنني الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط